يعطي النظام التعليمي الفرصة للجميع، لا ليس تماما، لا ليس على الإطلاق، نعم تماما، نعم إلى حد ما. نعم. نعم تماما، مجتمعنا يعطي في فرصة للجميع أن يدرس مجانا. نعم. Oui, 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 on a la chance en Algérie d'avoir des écoles où ils parlent gratuitement, des facs reconnus à l'étranger où ils parlent gratuitement et tout. Non, le haq fadia, on peut étudier ici, donc oui. نعم، في أنه الناس كلها تقرأ، يعني مهما يكون العمر ولا البلاصة ولا اللي هو، أما باش يعطيه فرصة أنه بالتعليم تاعو يوصل لحاجة، هذا هو اللي ماشي ليس تماما، ماشي بديك الدرجة. عاوتاني كاينين الناس اللي ما واخدينش الحق ديالهم من التعليم، باسكو كما كنقولوا انه كاين مثلا شي ناس اللي كيبغيو كتكون عندهم واحد الرغبه في واحد الشعبه مثلا ولا شي حاجه، ومني تيمشي للمؤسسه، خصوصا ان المؤسسات ديال الشعب التقنيه مثلا ولا مثلا الفنون الجميله قلال في المغرب عامه. دونك الا كانوا شي ناس وكان الاكتضاد اصلا في المؤسسه وانسان لابشه وما ورفضوا، غادي يدير واحد الشعبه اخرى باش ما يضيعش ليه العام. حاب كون فنان. طيب كيف في يكون فنان انا اذا مدرستي بتقلي ما حتى بتعطيني المجال تطلع بهيك قصص؟ إلى حد ما، إذا ما دامت مازال المدارس العالية حكرنا على واحد الطبقة اللي معروفة، إذا ما يمكنش نقولوا أن يعطي فرصة للجميع. مثلا في التعلم بأحسن مدارس، بس بدك تكون بأحسن مدارس بدك تدفع. مادام فما لو كونسيبت نتاع لي ليسي بيلوت وفما معناها لي انستيتيوشن بريفي مازالوا موجودين وساديفير معناها في طريقة التعليم، سيكو ما يعطيش الفرصة هي بيدها للناس الكل. يمنح النظام التعليمي الإعداد المناسب لميدان العمل، لا ليس تماما، نعم تماما، لا على الإطلاق، أو نعم إلى حد ما. نو با ترو. لا ليس تماما، ما أعتقدش أن النظام التعليمي يأهل الشخص أنه يندمج في الجانب العملي بشكل كبير يعني. لا ليس تماما. باغ اكزومبل لي زيتود في لافاك نقراو دي شوز اللي ما نسحقوهمش في لافي بروفيسيونيل ديالنا، دي موديول اللي بالك جو بريفير نرومبلاسيهم دي موديول واحد اخرين اللي يكونوا في الدومين تاعنا باغ اكزومبل بلوز اوتيل كنديروا دي موديول نعمروا بهم راسنا وبار سويت ما نسحقوهمش ميم با باش نكتبوا اون فراز. ما كنشوفش ان المغرب كيهتم بالانشطه الموازيه اللي ممكن ان اللي هي اصلا مطلوبه في الانسان باش يكون اجتماعي وباش يكون فارض الشخصيه ديالو، وهذه من الحاجات المطلوبه سميتو في لقاءات العمل. مثل اهم مهاره هي البيبل سكيل، الكوميونيكيشن، كيف نحكي مع غيرنا، كيف نتصرف مع بقيه المجتمع. في كذا مره شايف اشخاص بيطلع لهم وظيفه مش لانه هن they're more qualified، مش لانه هن دارسين اكثر وعندهم علامات اكثر. شايف كثير اشخاص طلع لهم بوزيشن بس لانه عرفوا كيف يتصرفوا بالانترفيو او عرفوا كيف يتعرفوا على الاشخاص الملائمه. يعني كاينين هنا دراري عندنا حنا كنعرفوهم مجازين بزاف كاع، قراو واحد القرايه، واحد الدراري مسمين عليه هنايا راه جوجل، يعني قراو يعني قرا واحد القرايه اللي ومسكين ما مشاش في القرايه، داك الشيء اللي وصل ليه وداك الشيء وخدا الدبلومات ديالو ما خدمش. حنا الاف المتخرجين كل يوم في مجالات ما عندهمش يعني سوق شغل، في حين يعني فما مجالات اخرى يعني طالبه. كتيتر ديكزومبل نقولوا نحن لي تورنور عندنا موك في لي تورنور، عندنا موك في النجاره، عندنا موك في المنوزيه الالمنيوم، عندنا موك في الصناعات اليدويه، في حين يعني الدوله مش عارف انا فما خريجين الاف كل عام مثلا تاريخ وجغرافيا وفلسفه خدم وظيفه عموميه سور شارج. يتوج النظام الدراسي الاستحقاق والجداره، لا ليس تماما، نعم تماما، لا على الاطلاق، نعم الى حد ما. تماما متوافق انا موافق. الا نجحت الا قريتي وحفظتي راه غتنجح في الاخر ديالنا، وإلا بقيتي نقلتي زعما راه غتوصل لواحد النيفو تيق بيا، داك الشيء ما يبقاش دايما. ما تقدرش راه نجحتي بالباك بالنقل راه غتطلع لافاك، غدير النقله في لافاك. نعم يتوج النظام الدراسي الاستحقاق والجدارة. نعم إلى حد ما. إلى حد ما، لأنه أحيانا يكون فيها وساطة أو هيك نحس فيها يعطوا أولوية الناس ما تستحقش. نو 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 سي با فري. المتميزين في تونس مش بشرطه يوصلوا معناتها للنجاح والتميز ويفرحوا بهم في تونس، لا.
هذاك علاش ربما في وقت من الأوقات وإلى يومنا هذا ولادنا قاعدين يمشيو يسافروا معناها في إطار المسمى بهجرة الأدمغة. كاينين ديكا اللي كيكونوا كيخدموا مزيان ولكن بحال النظام الدراسي ما كيعطيهمش هذاك ما كينصفهمش كنقولوا. وكاين شي وحدين اللي ما كيقراوش والنظام الدراسي كينصفهم. اللي كيغشوا اللي يعني اللي كيتبع النظام الخاص مثلا بزاف د الحوايج بحال هكا كاينين ثغرات في التعليم باش يطلع الواحد صافي. في نظرك من المطالب بتمويل فترة الدراسة والاندماج في الشغل؟ أنا بنفسي عن طريق عملي، أنا بنفسي عن طريق الاقتراض، أسرتي الدولة الشريكة. أنا بنفسي عن طريق عملي. يعني لازم يشتغل الشاب جنب دراسته كرمال يحس بالمسؤولية أكثر ويحضر حاله لبعدها من بعد ما يخلص من الجامعة. Je dirais moi-même en travaillant et la famille. الأسرة خاطر الواحد معناتها والدي هما اللي يصرفوا عليه معناتها أول ما بدا مشواره الدراسي، أما كمان ينجم إنسان يعاون روحه معناتها كيما نقولوا إحنا عن طريق عمل ثانوي ينجم يقوم به. صراتك هي اللي كتضرب عليك تمارة وكتقريك ومن صغرك كتعاونك وكتقريك وتشريك الأدوات وشحال من حاجة. التمويل يكون من قليلا من الدولة والأسرة. كون الطالب إذا تفرغ لمجال العمل راح ينقص في الدراسة تاعه. أنا بالنسبة لي يعني كمواطنة حقي على الدولة اللي بعيش فيها أن هي تأمن لي التعليم المجاني. أنا على الحقوق ديالي أنني ندفع الضرائب، أن نشتغل، أنني ندير بزاف د الحوايج، ولكن شكون مطالب من الواجب ديالها أنها تمول فترة الدراسة والولوج ديال سوق الشغل الدولة. هل تثق بالمدرسة كمان من 0 ل 3؟ هل تثق بالمدرسة؟ المغرب هو ما تثقش فيها شوية. خاصك تثق فيها حيت شحال من واحد خرجاتو ولا شحال من واحد خرج من المدرسة. يعني مدارسنا اليوم لا ما بثق فيها، غلط كلها. صفر. تعليم حاليا تعليم ليس جيدا. فكتير بحس انه بالمدرسة بيحطوا لنا مثل كتير ليميتس يوم، وبيقولوا لنا بالمدرسة فور اكزامبل إذا ما بنجيب علامات ما رح ننجح. بس تعرفوا شو بيضحك؟ التلاميذ اللي ما كانوا يجيبوا علامات هن أكتر الأشخاص اللي عم ينجحوا، والتلاميذ اللي بيجيبوا أكتر شي علامات عم بيشتغلوا عند هوليك التلاميذ. لا أثق على الإطلاق بالمدرسة الموجودة حاليا لسبب بسيط، إنه المدرسة اللي عندنا حاليا ما هيش قاعدة تخرج في النخبة اللي نحن عاشتنا بها. I think people should be able to spark, be really kind of different, human. You know, like the human essence is being taken away from us at school. خلال دراستك أحسست بأنك في مشقة أو سعيد أو وحيد أو محترم أو بلا اهتمام أو مساند أو لا شيء من هذه الاقتراحات؟ نقدر نقول لك انا كان في واحد شويه ديال الالم. علاش ما كناش كنقراو مزيان، كنا كنتفلاو. سير شوف في المرحله ديال الاعدادي ولينا ما كتدخل كتبغي تضحك على استاذ واحد كيجي عندك لا جي نديرو. وملي كبرنا حنا وحنا ما وصلناش لواحد النيفو اللي كتلقى راسك محقور بالنسبه للقطاع، بانك قريتي في قطاع عمومي فهمتي، كتلقى بالنسبه للقطاع الخاص ظالمين بزاف فهمتي. تو ديبون لي بروف. كيما انايا هكا نشفع كانت عندي بروف تاع فيزيك سي تالمون كانت محسنه معانا بيا معنا جافي دي ميور نوت. واحد اخرين تالمون شغل يحقرونا وما نقدروش شغل نقراو هكا جافي دي نوت ماشي ميم با في المستوى. النظام التعليمي الخاص الا ما كانش ما دارش مجهود ديالو مع التلاميذ الدراري ما فهموش راه يقدروا يجريو عليه، مي في النظام العام عادي. علاش معنا نرجع لوضعية التلميذ. تو التلميذ أكثر حاجة تؤلم وأكثر حاجة تحبط منين يظل يخدم في حاجة مش عارف نهايتها وين. تحس روحك في صراع، ساعات لازمك تحارب معناتها باش تلقى بلاصتك. ساعات تحس روحك سورتو ضايع، خاطر هذيك علاش نقول اللي فريمون لي جون لازم اون لي زوريونت. صراحة
قبل كنت كنشوف انني وحيد وما في الم، يعني ما كنتش كنشوف انه ديك الدراسه بديك الدرجه اللي باغي انا. لكن من بعد ولله الحمد ملي اختارت التوجيه ديالي وشفت داكشي اللي باغي انا، وليت كنحس بواحد السعاده وواحد الاحترام في الاختيار ديالي، دونك كنحس بواحد السعاده في الاختيار اللي اخترت.